لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الكريم الستار. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ربا وشاهدا أحدا صمدا ونحن له مسلمون. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ربا وشاهدا أحدا صمدا ونحن له عابدون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ربا وشاهدا أحدا صمدا ونحن له قانتون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ربا وشاهدا أحدا صمدا ونحن له صابرون. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. علي ولي الله عليه السلام. اللهم إليك وجهت وجهي وإليك فوضت أمري وعليك توكلت يا أرحم الراحمين.